السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح يكون عندنا فيديو جديد، وفيديونا اليوم راح يكون عن تجارب خدع تيك توك. فاليوم راح نجرب خدع شت. اليوم راح نجرب خدع تيك توك، فلا تنسون like و share و subscribe وحتى نوصل 100,000 مشترك. فخلينا نبدأ الفيديو. اليوم نشوف أول شي مين معانا. ثانية، شوف شوف شوف، إيه ما شاف الفيديو اللي فات يروح يشوفه، كان فيه توم وكمان حيوان تاني، فروحوا شوفوه. شوف رح بلش أول خدعة، رح نشوف شو هي أول خدعة. يلا تعال انت وين رايح؟ يلا شوف أول خدعة. أوه حلوة صراحة، خلينا نروح نجربها ونبلش. خلينا نروح نجربها ونبلش. فأول شي خلينا نرمي هذا الكتكوت، روح يا ولد. المهم فالأشياء اللي نحتاجها هي ألمنيوم مربع أو يعني صندوق حتى تحطوا فيه، وأي شيء اسطواني. أنا جبت هاد القلم ما اسطواني أبدا، بس يلا معلش. وكمان أهم شيء كرة حتى تقدر تتحرك. أول شي هنقص القصدير أو الألمنيوم. شوف كيف قاعد يناظر. نقص شوي. ثانية حرجع نمسك هاي هيك. هي عملت كتير كبيرة فحطيت شوي هيك. تحطون هاي الأسطوانة. تحطونها هيك، تشيلوا القلم، تحطوا كرة هيك من الداخل وما تخلوها تنفتح. تسكروا من هون وتسكروا من هون وتخلوا شوي فراغ وبس. وبعدين تجيبوا الصندوق اللي تحطونها هون وتسكروا وتضلوا تخلطوا. شوفوا من تحت. okay كمان شوي. كيف طلعت؟ شوف إذا زبطت التجربة أو لا. كيف؟ أتوقع إنها زبطت، قاعدة تتحرك لحالها. شوف إيدي ثابتة وهي قاعدة تتحرك. شوف ثانية. أنا أشوف إنه هاي التجربة ناجحة، فخلينا نروح على التجربة اللي بعدها. خلينا نشوف التجربة اللي بعدها. بيقولك لو رسمت دايرة أو مربع أسود على إيدك وصورت بالفلاش هتتكهرب، هل الكلام ده؟ التجربة الثانية هي إنه تحط ترسم على إيدك مربع أسود، بعدين تحط تصور بالفلاش. فخلينا نروح نجيب الأشياء تبعها ونرجع لكم. okay جبت القلم الأسود والمفروض إنه بتكهرب، فراح نجرب. نرسم هون مربع أسود أو مستطيل أيا كان. هيك، وراح نصور، والمفروض إنه نتكهرب. فخلينا نجرب نشغل فلاش. ثانية وارجع. جبت التليفون، دقيقة. جبت التليفون والحين راح نجرب. شوفوا، نحطها هيك هيك هيك، صور ثانية. ما لا لا ما زبطت. التجربة الثانية فاشلة. خلينا نروح التجربة الثالثة. شوفوا رحت أجيب الفلاش وأرجع. شوفوا شو لقيت، قاعد يلعب مع الدمية تبعه. المهم خلينا نروح نكمل. شوف التجربة الثانية الثالثة، نجيب التليفون نحط عليه معجون الأسنان، نفرك ويزبط ويعني يتصلح. فما أتوقع إنه تزبط، بس خلينا نروح نجربها. نصور. شوفوا لما ارميله إياها. okay خلينا نروح نجرب. طيب الحين جبت المكونات تبع التجربة الثالثة، الأشياء اللي لازم نجيبها. أهم شي تليفون مكسور، شوفوا كيف مكسور، معجون أسنان وفرشاة. فخلينا نجرب. لا هذا يعني التليفون العادي. يلا نفتح. بعد ما مسحنا هاي لساته مخبوش، خربوشات. هاي خبشة، هاي خبشة، يعني تجربة فاشلة، تجربة فاشلة 100%. بعدين حنقيم هالتجارب، أي تجربة أحسن شي. نشوف التجربة الرابعة. يلا okay، يعني لو نحط مسيل العرق بالقنينة أحسن فجر على قولتهم. فخلينا نروح نجربها ونشوف. هنجيب الأدوات أول شي بعدين رح نجربها. الحين جبنا القنينة ومسيل العرق، فخلينا نشوف. نحط راح نشوف الحين صار تزبط أو لا. هاي هيك. نجحت، ما نجحت، تجربة فاشلة. خلينا نروح تجربة الخامسة، أتوقع يا الأخيرة يا قبل الأخيرة. خلينا نشوف التجربة الخامسة. نجيب كيس ننفخ فيه، نربطه ونحطه بالفريزر، والحلوة وراح لما نعمل هيك هيك راح يطلع دخان. راح نجرب. جبت كيس نفتحه أو قص يعني منه قد هيك، ليش كثير كبير؟ طيب كبير أكبر من نفتح ننفخ فيه. ما أتوقع انتفخ لأنه كثير كبير الكيس. نربطه. عم يطلع برق. ونحطه بالفريزر وخليه ساعتين ونرجع. على مود ما تجربة كان اسمه معانا 18 ربع تخلص، يعني تخليها ساعتين. راح اشوف التجربة اللي بعدها. okay نرسم نجمة، نحط 3 نقاط، نجيب دبوس نكون و خلونا نروح نجيب الاشياء ونرجع لكم. شوف جايبتها من قبل، فجبت الاشياء، كراس، قلم ودبوس. فيلا نرسم نجمة. هيك نحط 3 نقاط، النقطة الأولى، النقطة الثانية، الثالثة، الرابعة والخامس. والدبوس، نجيب دبوس نكتبها. خلاص. ما بده يركب، حرك من فوق. okay ركب الحمد لله. نجيب قلم نركب هون هيك. شوف والله عم تتحرك. ثانية وقع مرة تانية. شوفوا والله ما هو عم يسوي شي. ها جربت بعين. تجربة ناجحة هي على الأخير. هيك شوفوا، شوفوها. مهم تجربة ناجحة 100%. فحنروح تجربة، نرجع للتجربة تبع الثلج اللي هي كانت التجربة الخامسة ونشوفها. الثلج ما كتير بعرف بس يلا. ما عم يطلع شي. فالتجربة السادسة مو ناجحة وفيك. فخل نقيم تجارب. أحسن تجربة، أحسن تجربة هاي تبع الألمنيوم، والثاني تجربة تبع ونجحت بس تبع الألمنيوم. فلا تنسوا like و share و subscribe، ورح أشوفكم فيديو جاي يمكن السبت يمكن بالأحد يمكن الاثنين ما بعرف. فاجوا اكتبوا لي شو بدكم اسوي لكم او تجارب، اذا بدكم نعملكم جزء ثاني او نغير شوي ونعمل تجارب طبخ، نطبخ queen في المطبخ. ف like share.